السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفو واحد الدرس اللي هو نورمالمون عنده علاقة بالفوكابيلار أو لو ليكسيك اللي سميتو لي فامي دو مو. بطبيعة الحال كنعرفو مزيان بأن مع كامل الأسف الأغلبية ديال التلاميذ مموالفينش باش يخدمو بالديكسيونير، لأن في الديكسيونير جميع الكلمات كنقدرو نلقاو فيها بطبيعة الحال لي زوتر مو اللي هما دو لا ميم فامي، كو سوسوا مثلا كيكون عندنا واحد لو فيرب كنلقاو حداه لو نون ديالو، اولا كنلقاو ان اوتر فيرب دو لا ميم فامي، ولا لادجيكتيف ولا لادفيرب الى اخره. وهاد المسألة هادي مهمة بزاف بطبيعة الحال لتنمية الرصيد اللغوي ديال كل تلميذ بالنسبة للغة الفرنسية، لأن إذا ما كانش هاد المجهود هذا ما غاديش بطبيعة الحال نقدروا باش نكونوا قادرين باش نعبروا بواحد يعني كما كنقولوا حنايا on peut pas être capable de s'exprimer librement، لأن دائما كيكون عندنا واحد النقص كما قلت في يعني يعني الرصيد اللغوي ديالنا مع كامل الأسف. فهذا الدرس هذا بطبيعة الحال كيهم التلاميذ ديال الابتدائي، خصوصا السادس الابتدائي، وكذلك كيهم تلاميذ ديال الإعدادي كذلك. عندهم في يعني البروغرام ديالهم هذا الدرس هذا. اذا باش نبداو بطبيعه الحال غادي نشرحوا الدرس وغادي نشوفوا القاعده، وكذلك غادي نشوفوا واحد جوج ديال التمارين. اذا شنو هي لي فامي دو مو؟ سي ان regroupement دو مو كي اون لا ميم راسين. اذا مجموعه ديال الكلمات اللي عندها نفس يعني كتكون فيها الحروف نفس الحروف كتعاود وكتكرر، اللي هي بطبيعة الحال كنسميوها لا ميم غاسين. اكزومبل هنا مثال عندنا جور. في هذا الاكزومبل هذا لا غاسين هي جور، او لو غاديكال نقدروا نقولوا لو غاسين ولا لو غاديكال لا ميم شوز. كنشوفوا بان ابارتيغ من جور قدرنا باش نستخرجوا دوطخ مو دو لا ميم فامي كو جور. مثلا جورني، journalisme, journalier, ajourner. داكوغ. إذا شفنا في بعض الكلمات زيدنا حروف من بعد جور، يعني دي سوفيكس، بحال الحالة ديال جورني وجورناليسم وجورناليي. وكاين كذلك اللي زيدنا حرف قبل جور، داكوغ. في هاد الحالة هادية ديال اجورني. اذا هنا ملي كنزيدو من بعد لو غاديكال كنزيدو حروف، بطبيعة الحال هنا كنتكلموا على دي سيفيكس، واذا كان عندنا شي حرف قبل الغاديكال هذاك بريفيكس. بطبيعة الحال هادشي غادي نشوفوه بعد قليل. Un mot peut être formé de différents éléments. Le radical qui est la racine, la forme la plus simple d'un mot. بطبيعة الحال الكلمة كيكون فيها بزاف ديال الاجزاء. كل كلمه في الفرنسيه نقدروا نقسموها بزاف ديال العناصر. بحال دابا مثلا لو غاديكال. شنو هو لو غاديكال ولا لا غاسين؟ هي لا فورم لا بلو سامبل دو مو. هو اكزومبل مثلا عندك تينا بورت. هاد بورت il s'écrit avec 5 lettres، اذا بي او ار تي او. ما يمكنش نلقاو شي كلمه في القاموس ديال اللغه الفرنسيه اللي فيها بطبيعه الحال هاد الحروف هادوما. بحال دابا مثلا بورت بلا او ما كايناش، بور بلا تي او ما كايناش، بي او ما كايناش، داكوغ. اذا اصغر كلمه نقدروا نجبروها في القاموس الفرنسي هي هاد بورت كي سفيني باغ او. بطبيعه الحال نقدروا نجبروا كلمات اخرى اللي فيها بورت وحروف اخرى، ولكن اقل ما يمكن نلقاوه باش نشكلوا هاد الكلمه هذه هو هاد الخمس حروف اللي تكلمنا عليها دابا. عليها كنقولوا سو مو نو بو با ايتر راكورسي، ما يمكنش نصغروه اكثر. اي حرف حيدناه من هذه الكلمه هذه كيعطينا بطبيعه الحال شي كلمه اللي ما كايناش وما عندها حتى علاقه باللغه الفرنسيه. لو بريفيكس modifie le sens du mot en se plaçant devant la racine du mot. هادشي اللي قلنا دابا عاد. ها اكزومبل دائما كنخدموا على الاكزومبل ديال بورت. ها هي بورت بي او ار تي او، ولكن سبقنا درنا rapporter. هاد porte c'est un mot de la même famille que rapporter. هنا on a rajouté le préfixe rap. Exporter.
remporter. هنا on a ajouté le préfixe EX اللي هي X يعني شي حاجة normalement à l'extérieur وهنا remporter زدنا le préfixe rend. فحال placer remplacer. Le suffixe modifie le sens du mot en se plaçant à la fin du mot. هنا كنشوفوا بأن العكس ديال البريفيكس اللي كيكون في بداية الكلمة لي سيفيكس كيجي من بعد لو راديكال. دائما كنشتغلوا على لا ميم غاسين ولا لو ميم راديكال اللي هو بورت. شنو زدنا او ار ولات بورتي عطينا ان فيرب. زدنا ابل ولات ان ادجيكتيف اللي هو بورتابل. زدنا اور اللي هي ان نون ولات لو بورتور مثلا لو بورتور دو ميساج ناقل او الرسالة او فوالا ناقل الرسالة إذا بغينا نقول. Un suffixe rattaché à un radical peut former un nom, un verbe, un adjectif. هي هاد الحالة هادي بحال دابا مثلا عندنا الراديكال بورت زدنا لا سوفيكس اور عطاتنا بورتور اللي هي ان نون. زدنا على لو سوفيكس ابل ولات بورتابل اللي هي adjectif. Un adverbe peut être formé en ajoutant le suffixe ment. وهاد لي زادفيرب اللي كيساليو بمون كما كنعرفوا هادو كيتسموا دي زادفيرب دو مانيير فحال دوس doucement, simple simplement, agréable agréablement. إذا doucement simplement agréablement هادو كاملين ce sont des adverbes de manière. هنا غندوزو لواحد لابليكاسيون. إذا عندنا ان exercice. La consigne هي quelle est la racine des mots suivants. عندنا واحد المجموعة ديال لي مو خصنا نعرفو شنو هي لا راسين ولا لو راديكال ديالو. courir, tablette, rapidement, couverture, édenté, arranger. طبيعة الحال إذا جينا نشوفو courir ديجا فيها لو سوفيكس IR. tablette فيها لو سوفيكس at. rapidement نفس الشيء le suffixe ment. couverture le suffixe ur. édenté فيها جوج الحاجات فيها normalement le préfixe et وكذلك le suffixe et. arranger فيها le préfixe ar وفيها le suffixe er. طبيعة الحال باش نجاوبو باختصار بعد ما شرحنا هاد الأمور كاملة. إذا courir la racine ديالها هي court. tablette, la racine c'est table. Rapidement, la racine c'est rapide. On est passé bien sûr d'un adverbe de manière vers un adjectif qualificatif. Couverture, طبيعة الحال ce qu'on appelle la racine ديالها c'est couvert. Édenté, la racine c'est dent. Arranger, la racine c'est rang. اللي هي في الوسط. علاش؟ لأن arranger فيها un préfixe اللي هو ar وكما قلت فيها واحد لو سيفيكس اللي هو ار. غندوزو لتمرين اخر. créer un autre mot à partir du radical. يعني غيكون عندنا واحد المجموعه ديال الكلمات غادي نحاولوا ما امكن باش نلقاو ونوجدوا ونعطيو كلمات اخرى اللي بطبيعه الحال من نفس يعني دو لا ميم فامي ديال هاد لي مو هادو. عندنا شون كري سو ابسولو اكسيت نياج كوراج. طبيعة الحال كخصنا يعني فقط نطبقوا القاعدة اللي شفنا. ممكن نزيدوا ان بريفيكس ونحصلوا على ان اوتر مو دو لا ميم فامي. يمكن نزيدوا ان سوفيكس يمكن نزيدوا بريفيكس او سوفيكس بحال ليكزامبل ديال ارونجي اللي شفنا دابا عاد. فبالتالي انا كنظن بانه بطبيعة الحال الاغلبية فيكم بحكم انكم يعني كتعرفوا هاد الكلمات الأغلبية هاد الكلمات هذه معروفة شون كري سو إلى آخره. غتقدروا تزيدوا مثلا واحد السوفيكس باش يعطينا ان فيرب لأن هنا ما عندناش دي فيرب نورمالمون. هادو سو نو سون با دي فيرب سو سون دي نون داكور. هادو سو سون دي نون ولا دي زادجيكتيف. فبالتالي نقدروا نزيدوا واحد السوفيكس اللي هو باش ناخذوا واحد الفيرب. كما نقدروا نفكروا في واحد البريفيكس. واحد البريفيكس كذلك يقدر يعطينا نفس الشيء ان مو دو لا ميم فامي. اذا كمثال ديال بطبيعه الحال الاجابات اللي درت شون مثلا نقدروا نعطيو شونتي نقولوا شونتور شونسون شونتوز. هادو كاملين دي مو دو لا ميم فامي. اذا هنا في هذه الحاله شونتي زيدنا لو سوفيكس ار. كاينه كري لا ميم شوز
كاينة crier كاينة crieur داكوغ نزيدو لو سوفيكس او يو ار إلى آخره. كاينة سو بطبيعة الحال زدنا لو سوفيكس او ار عطانا لو فيرب صوتي كيما نقدرو نقولو غوسوتي كيما نقدرو نقولو بطبيعة الحال صوتغيل إلى آخره. ابسولو زدنا لو سوفيكس مون اللي هو كيما قلنا باش نعطيو ان ادفيرب دو مانيير ولات ابسوليومون. اكسيت ولات اكسيتي زدنا نورمالمون او اكسون d'accord excité avec e accent ou la e accent e à la fin c'est correct c'est un adjectif qualificatif. nuageux هنا on a ajouté EX إذا دزنا من لو نون nuage l'adjectif qualificatif nuageux. courage نفس الشيء نقدروا نزيدوا نفس لو سوفيكس EX وغتولي courageux. هنا زدنا لو بريفيكس EN و لو سوفيكس ER وعطاتنا encouragé. فوالا بطبيعة الحال كنتمنى باش يكون هذا الشرح يعني مفهوم عند الأغلبية ديال التلاميذ، وفي جميع الحالات إذا كان شي سؤال أو بطبيعة الحال شي اقتراح ولا شي تعليق غادي نجاوب عليه، ومرحبا بالجميع. إذا كل اللي مازال ما اشتركش في القناة يقدر يشترك باش دائما يوصلوا الجديد ديالنا. وإذا عجبكم بطبيعة الحال هذا الفيديو هذا ضغطوا على زر إعجاب، وبالنجاح للجميع.